مانوس احنايا في كابادوكيا جينا لهذا الاوتيل هذا جراند إليت كيف. صراحة هو ماشي اوتيل عادي وانما هذا كيف. كابادوكيا معروفة بالحجر اللي فيها والناس باش يقدروا يسكنوا في وسط الحجر، يعني حجر كبار كيحفروهم وكيعملوا الديور ديالهم فيهم، وباقي حاليا كاينين ديك الديور هذوك وباقي حاليا الناس ساكنين ديك الديور. سواء مانوس ندخلكم معايا اللوطيل تشوفوا كيفاش عامل، سمحوا لي كلمة اللوطيل وانما ندخلكم معايا كيف تشوفوا كيفاش عامل. صراحة اول اكسبيريونس ديالي في شي كيف بحال هذا ماشي عادي. الثمن ديالو 800 درهم، 3 د الناس، 2 د الليلات والفطور انكلودد. سي بلال وحاجه ما قلت لكمش، برود على برا اكثر ناقص 10 تخص هنا دبوري من هذا واحد السخانه في هذا كيف هذا ماشي عادي. السي بلال جالس هنايا في بيسي اما سيدي كيقاد الخدمه ديالو. تبارك الله عليك السي بلال. هذا هو الفاش ديالك ياك بلال ولا باقي شنو هي باقي ما عارفين شي جديد ناس ما قالينا ولا هذا هادشي هذا ماشي ديالنا، هادشي هذا الكابلز ماشي ديالنا. هذا هو البيت الثاني نايس. وهنايا كاينه الساونا امانو جالس في الارض. الله يا امانو شنو جات حذاء ما هذا الحذاء هادشي امانو جابونيين هادشي نايس. امانو هادشي مزيان. عندي جاكوزي مع لاباط حقا هنا كاين جاكوزي حمام تركي نايس. هنايا عاد بغيتي تدوش راسك جود. ما الصوره اللي كتبع باش تدخل هي كتصون بلال اجي نعملوا حاجه ورقه مقاس دابا. الياس اجي نبداو اخي حاجه ورقه مقاس. الربح غادي نعس في هذا الفراش هذا اللي خسر جوج اللي خسروا ينعسوا الليل مع بعضهم كل واحد يعطي الطن اخر. اوكي كلشي حسب قواعد اللعبه. حاجه ورقه مقاس دقه واحده مشات. حاجه ورقه مقاس. او شيت بلال الله يا اخي بلال اجي نزلوا مع بعضنا ياك نزلنا مع بعض دقه واحده. سلم يا بلال هذه يا اخي هزيمه اخي. المره الثانيه هذه المره الثانيه. Good morning, Aiden. Good morning. Good morning, Andu. Hey, what's up? I'm How are scared you? a little bit. Scared? I always get a little nervous. I'm excited. You are? Yeah. امانو صحيح. امانو بديتي كتشكي من دابا امانو. لا ديالك باقي 17. باقي 17. مانوس صباح الخير كابادوكيا. مانوس ساعة صباح باقي 17. متحمس بزاف الصراحه حيت شحال وانا باغي نجرب هاد التجربه هادي خصوصا هنايا في كابادوكيا. جينا تلاقينا هنايا ايضا اللي كنا تلاقينا باموكالي صراحه هي اللي زيفتنا هادشي قبل ما نجيو حنايا. لقاتنا كاين واحد اوفر واش تعملوها قلنا لا اوكي. شبانا بالون $50 الواحد. كنا كنتمنوا بانهم يكونوا بزاف حيت الجو كان خايب والصراحه كاينين بزاف وما كيطلبوا دابا. وقيلا هذا بالون اللي غنكملوا فيه بالون اخر وكاين بزاف. بلال ها هو بلال بلال شعندك اخي بلال شنو وقع لك؟ علاش اخي شكون هو السبب؟ الياس ياك الياس. الله يا اخي الياس قلت السيده واش يفوتوا عليه باش يطلعوا من السماء وناقص 17. الياس سؤال مانوس كيما كتشوفوا دابا غادي يطلعوا هوبفوا لي هادشي يكون مزيان. So she said yes, I guess. Yes. يس حق بصح شوف كتطلع دابا كتحس صراحه بحال كترجع عاطفي بحال ملي كتاكل ديك الشيء الحب بحال هنايا. عرفتي الا شربتي شي الحب وجيتي لهنا تقطعني ديالك كاع الحليب حافظ عيطالي ديك الساعه هابلك. صافي يو Man, Sup? sick. How was Super it? cool view. This is like a winter wonderland. It's amazing. It's like literally like the movies right now. No, it's really surreal. يس
Hermanos, welcome to Cappadocia. Thank you. I would help you. That's hilarious. This is why we take balloon. It's a very good idea. Did you have any idea? Were you surprised? Ay çok şaşırdım. You had no idea? No. Ah, amazing. ارمانوس يلا وصلنا يلا سالينا هاد لاكتيفيتي هذا اللي بقينا فيه ساعد ما كان في السماء صراحه كيستاهل مزيان واحد اكسبيريونس جديده واعره خلصنا $50 كاين شويه برد صراحه ناقص 16 درجه المهم حنا غادي ديك الساعه نخليكم لي ديتاي كاملين شنو كامباني شبرنا معاها حتى هاد الثمن هذا اللي خلصنا اغلبيه كيكونوا كيخلصوا ثمن زايد. ارمانوس لا كنتو نتوما تفرجوا فيديوز ديالنا شحال هذه قدامين غتعرفوا بانني عندي تاريخ خايب مع كابايوس. Be careful, be careful, be careful. Be careful. If he put his, عطني يا اخي. yeah, I told you. دابا كنحاول نصلح العلاقه هذه حتى اخر كابايو تلاقيتو كان عطني الله هذا ما يقلبنيش بحال كتشوفوا ديك الفيديوز على الطار يا ربي. كابادوكيا ولا لاند اوف ذا بيوتيفول هورسز الارض ديال الكابايوس اللي واعرين. شحال هذه ملي كانت مستعمره من عند الفرس المهم داكشي شحال هذه في اول الميلاديه ولا قبل الميلاديه كانوا هنا كيجيو كيتاجروا بالاحصنه حتى كانوا احسن كابايوس في العالم كاين هنايا والزرابي. دابا نجربوا هذه الاكسبيريونس هذه جديده الثمن ديالها من كل واحد 150 ليره 150 ليره كتعمل واحد التور ديال 10 كيلومتر فوق كابايو. I'm nervous دابا I'm nervous صراحه man listen I love you I love horses please be good to me man. When the story fails, I'ma be the tape. When your spirit's out and you're full of doubt, when you're far from found, I hold ground. Hey, I hold ground. Hey, I hold ground. Hey, I'll sing you a song. Hey, I'll sing you a song. كما مشيتو ارمانوس هاد المنطقه هذه كتجبروا معابد الناس شحال هادي كانوا مزدينين بزاف. هاد المنطقه هذه كانوا بلايص كاملين اللي عندهم مسيحيه كانوا كيصافدوهم باش يقراو هنا ويتعلموا هنايا. عليها الجبوله كاملين هادو عاملين بحال المعابد كيجيو يقراو فيهم ويتعلموا. ياك بلال شنو هادي؟ شنو السيمفوني؟ تنزل Hey, you're singing along. Hey, you're singing along. Hey, we're singing a song. Hey, we're singing a song. عرفت هاد الجو هذا بما كيفكرني ما عرفتو ما تكونوا تفرجتوا جيم اوف ثرونز ياك بلال تفرجها الجو بحالهم داكشي نايس تا ترارارا كمل اسكت والله عز اسكت بقى كيف كان لهم جيم اوف ثرونز لا والو. هرمانوس هذا مالك هو خدام ريسبونسابل في ديك لوطيل اللي كنا جلسنا فيه هو اللي دبرنا لاكتيفيتي ديال هاد الهورسز وهادشي كامل. ودابا حيتاش ما قدرناش نصوروا شي لقطات بالدرون جا هو بوبرنا هنا وصورنا بالدرون. مالك we thank you so much for your hospitality. Thank you so much. Thank you. We'll be happy to see you here again. Thank you so much my friend. الله. ارمانوس نقارن عندكم يا ارمانوس اجيو معايا. احنا ارمانوس جينا لواحد الاوتيل جديد هنايا اللي كاين في كابادوكيا كيتعتبر من احسن لي زوتيل اللي كاين هنايا. الاسم ديالو ميتراكيف في واحد البلاصه الناس الانستغرام فهمتيني بحالنا حنايا معروفه كتجي كضرب تصويره هنايا كيكونوا موراك اير بالونز واحد المنظر واعر بزاف غادي نوريوها لكم في الصباح حتى هو. غير هو الثمن ديال هذا زايد الثمن ديالها $125 داخله فيها في الطور
بالنسبه لاوتيل اخر اللي كنا فيه، انا ننصحكم شنو اوتيل اخر حيت الثمن ديالو رخيص. تخيلوا 3 الليلات 3 سبينه خلصنا $130 داخله فيها في الدور. غادي نوريكم الروم ديالنا كيفاش عامله وانتم غادي تحكموا. اوكي جايز. اوه جايز هرمانو يا مانو كي جاك هرمانو اوتيل بعدا صراحه مزيون. انت اخو اللي كنا فيه مزيون صراحه. مزيون هذاك من داخل وهذاك الثمن رخيص. هذا شويه ثمن زايد على حسب ديك الفيو عليها شبرناه وصافي. انتم كما كتشوفوا هرمانو انا فراشد واحد فراشد جوج. غنعملوا قرعه طبعا باش نشوفوا شكون هنا عاس كل واحد. اللي عجبتني في هاد الاوتيل تاع هرمانوس هي الطواليطات عندهم كبارين بزاف. اوه مان هانتوما هرمانوس طواليط. ها بلال اش كتعمل اخا؟ بلال من دابا يلاه وصل معاك عمر الجاكوزي مان كترتاح شي خوا النوبه مالو كيستاغل يا اخي. اليوم للاسف نوضنا معطلين. بالونس كيطيروا تقريبا مع 6:30. حنايا فيقنا حتى ديك الجوايه ديال 7:30. كانوا فهمتي كانوا طلعوا بداو كيهودوا حتى كتكمل ساعه المكانه. اللي ما قدرناش نلحقوا بزاف بالونات هنا في السماء بحال اللي بغيت نوريكم ديك المنظر اللي قلت لكم في هذا الاوتيل هذا. يعني بحال تدرجنا شويه والسلام باش حنا شبرنا هذا الاوتيل هرمانوس على المنظر وصافي. Show me what you got. You relax? You relax? Come in. Second time. Third. Yeah. هرمانوس حنايا دابا في واحد البلاصه بغيت نقرا لكم الاسم ديالها حيت صعيب. اسمها غورم اشيخافا ميوزيم. هاد البلاصه هادي جات عامله بحال كنائس كبيره بزاف فيها بزاف الكنائس. كانوا جاو المسيحيين كابادوكيا في ديك 300 سنه بعد الميلاد يعني 300 سنه كانوا جاو لنا هنا ودخلوا المسيحيين هاد كابادوكيا. دخلنا هاد المتحف هذا تيشوف 75 ليره دخله ديالو 75 ليره. حقلتهم بحالنا كيعجبكم دخلوا لهاد البلايص هاد المتاحف حتى كاين بزاف بلايص ما يتشافوا. فهمتي كتشري هاد الكارطه 109 ليره كتدخل ديك البلايص هادو كاملين المتاحف كاملين اللي كاين هنايا ومعالم اثريه فور فري. اوكي Hello, thank you. إلياس؟ فين إلياس؟ بغيت يشبر زعما باش يبان بحال اللي كان فاهم عرفتي شحال بارده. بارد شي ناقص 12 دابا. فين حنايا دابا إلياس؟ هرمانوس حنايا في هاد البلاصه هادي الاسم ديالها غاليري إكمان وهي من اشهر البلايص اللي كيبيع الزرابي اللي كاين هنايا وحتى في العالم واقدم واحد. كانوا كيبيعوا الزرابي من دابا تقريبا شي 400 عام ولا 500 عام. هيداك 500 عائله عام. وحده تخيل عائله كيورثوا داكشي من بعضهم هيداك هما كيبيعوا الزرابي. كاين هنا بزاف انواع الزرابي كثر 100,000 زربيه 100,000 زربيه هنايا. بزاف بنادم الانستغرام عاود كيجي لنا كيضرب التصاور كتخلصوا عليهم ارقام صراحه. شحال ارقام 250 ليره 250 ليره هما كيضربوا التصاور بالدرون وديك الشيء. لا عندك الدرون ديالك تقدر تشطر معاهم. تو هرمانوس حنا ضربنا شي فيديوز ضربنا شي تصاور غنزلوهم في انستغرام الياس حميد انستغرام هرمانو ما جبار وانستغرام سد بلال بقاو زيدوا يا بلال ضروري. اوه بلال بوان شي حاجه اخا ديك الساعه نزيدو ما عرفتش. واش جابي سو هرمانوس سي يو تهلاو في راسكم. حنا نمشيو شي بلاصه اخرى. يلا تشاو. بغاو يزدحونا. قالوا لنا الثمن في الاول العمليه $6600.